نظيفة. قال. ادفع الحساب. مين؟ عمام. اهلين خال. واصلة، الله يرضى عليك. تفضل خال. لا خال، كلمتين على الباب بنروح. فنجان قهوة خال. غير مرة خالي، مستعجلين. خال، لك ابن اختي لقيت وظيفة ولا لسه؟ لسه خال. عال، هدول الشباب عم يدوروا على واحد مشان يوظفوه عندهم. عندهم شركة خال؟ لا. لكن شو الوظيفة خال؟ بدهم يوظفوه عندهم مشان يدور لهم على وظيفة. حاضر، بس قديش المعاش خال؟ قديش المعاش خال؟ قديش بده خال؟ قديش بدك خال؟ 500 ورقة بالشهر خال. 500 ورقة بالشهر خال. كتير خال. كتير خال. هذا معاش بكالوريا خال. هذا معاش بكالوريا.